بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه النهارده؟ زي ما انتوا شايفين كده، عاملين ايه؟ عاملين عصافير الكناريا الجميلة والرقيقة دي. ازاي هنرسمها العصافير الجميلة دي؟ هنرسمها بالارقام 2. هنرسمها ب2، رقم 2. طبعا الالوان الكناريا، احنا عارفين عصافير الكناريا دي بتبقى ليها الوان جميلة جدا. ويلا بينا نبدأ. هنفتح ورقة جديدة، يلا معايا، ونبدأ. أول حاجة هنعمل رقم، نرسم رقم 2. كلنا عارفين رقم 2، بس هنعمل 2 وجنبها 2 تانية و2 كمان و2 كمان. بقوا كام؟ بقى 4 2. اوكي. بعد كده هنبدأ نقفل الجسم بتاع العصفورة. بص بقى، ركز معايا كده وتخيل كده. هتبدأ تقفل جسم العصفورة، والجزء اللي تحت ده هيبقى الخط ده هيبقى الشجرة او غصن الشجرة اللي واقفة عليه العصفورتين. هبدأ ارسم بقى كده زي 7 كده، واعمل الغصن، واعمل خط تاني من تحت. اجي بقى على العصفورة التانية برضو نفس الكلام، اقفلها، اقفل الجناحين والجسم بتاعها يتقفل كده. بعد كده هبدأ اعمل ايه؟ الراس. راس العصفورة عبارة عن نص دايرة كده، والتانية زيها. عصفورة سهلة جدا. بعد كده منقار العصفورة ببدأ اعمله كده 7 او زي حرف الام كده مقلوب. بعد كده الديل ابدأ انزل بيه زي المروحة كده، خطين، وانزل بيهم ببوس كده شوية او شكل بيضاوي. العصافير من الطيور الجميلة اللي رسمتها تحسها صعبة، لكن بالطريقة بتاعتنا هتلاقيها سهلة جدا. طبعا الخطوط بقى اللي هي بتاعت الجناحات دي علشان تديني تأثير الجناح كده، ما تبقاش سادة كده. وبرضو خطوط الريش بقى اللي هو في الديل. ممكن اعمل بقى واضيف اوراق شجر في الغصن بتاعي، هديني واقعية شوية وشيء تجميلي يعني للرسمة بتاعتي. تمام. بعد كده ببدأ اعمل ايه؟ ببدأ اعمل في هنا العصافير طبعا بتطلع بقى، بتعمل بقى نغم بقى وزقزقة واصوات جميلة جدا كده. ف ودايما اسمها العصافير لاف بيردز. لاف بيردز يعني عصافير الحب. فدايما بقى ايه، بتحس ان هما بقى بيغنوا لبعض كده، وبيطلعوا موسيقى جميلة من ايه، من الكناريا، يعني بتطلع الزقزقة. فطبعا علشان نبين كده اللوف بقى اللي هما فيه، فلازم نعمل القلبين والرجلين. رجلين العصفورة بتبقى خطين رفيعين خالص كده. طبعا العيون، في بيبقى عيون مدورة، في بيبقى عيون يعني زي شرطة كده او بيضاوية، مش كله يعني.
يلا بينا بقى نحبر.